Mais هي اللي poussاتني ن développer روحي ونزيد نقرا. في كل فيديو نتعلموا مهنة جديده. L'invité تاع اليوم اسمه مصطفى ويخدم cybersécurité او يتعلم او apprentissage cybersécurité. مرحبا بك مصطفى. ميرسي انيس، merci beaucoup. Est-ce que تقدر تقدم لي نفسك؟ Bon، الاسم مصطفى، لقب تميم، سيدي بالعباس. الاختصاص تاعي هي en général. قلت لي كاين cybersécurité ومن بعد كاين cybersécurité فيها فروع بزاف، c'est bon، انا من network security. صح. دوك نعاود نسقسيك على ال différence ما بين enfin ماشي différence، هما كيف كيف، mais واش كاين كاع فروع في cybersécurité؟ Mais من قبلها كيف حتى وين دخلت déjà من الاول كاع، كيف حتى وين دخلت l'informatique، واش داك لهاد الطريق؟ Bon، انا الشغف تاعي informatique، c'est bon، ملي كنت صغير. Déjà كنت داير صباير كي كنت صغير وكاع، c'est bon، cybersécurité. Bon، sécurité قبل ما كانتش كيما راها دروك، c'est bon. انا كنت نحكي لك شارني نقرا في الجامعه، تبقى تضحك، parce que نقرا في الجامعة ونقرا في التكوين، c'est bon. في الجامعة راني داير droit، c'est bon، تسمى كاع ماشي côté technique، و cybersécurité et cetera، networking côté technique. اختو هذا c'est un exemple هايل، parce que كاين بزاف اللي يقول لك على التكوين المهني، يقول لك انا ما نقراش ولا ونروح ندير تكوين مهني، or que شغل قال لك العاشر ولا 12 اللي عنده parcours ما جايب الباك، طالع داير كاع parcours normal، وزاد حب يقول يزيد تكوين مهني، يقول لك parce que انا حاب نحتكك بالمهنه. Bien sûr، même هو شغل في التكوين المهني ماشي كيما الجامعه، toujours تلقاو تخصص في les écoles supérieures informatique، toujours تلقاهم يقروا théorie بزاف، وبنادم ما يقدش يقرا théorie بزاف، toujours تكره. Jamais شفت واحد يقرا théorie ويقول لك راني باغي نقرا théorie، parce que toujours تبغي تحتك مع واش كاين في الواقع. Par exemple، نعطو exemple، تخدم في شركة ولا راك تقرا على système informatique théorie، كون يعطوك système informatique ولا يقول لك روح خدم، ما تقدش تعرف، parce que ما jamais خدمت pratique. هذه هي. وانا التحقت بالتكوين المهني، راني spécialité sécurité networking Cisco، c'est bon، دروك راني نقرا Cisco. واش كاين كاع زعما الفروع في cybersécurité؟ واش كاين كاع فروع؟ ال cybersécurité فيها بزاف. كاين par exemple ال application security كيما ال web application. Par exemple دوك نقول لك كاين خدمات، كاين pentester، مختبر اختراق، c'est bon. هذا مختبر اختراق، par exemple يعيطوهم the bug hunter. عندك website، هو يروح ي essayer يخترق، ولا website ولا شركة ولا serveur، ça dépend، يروح ي essayer يخترق ويجبد لك ثغرات، يعيطوا لهم the white hat، c'est bon. White hat، بالك تسمع بهم. ولا hacker légal. وكاين ال SOC، ال SOC، security operation center. هادو généralement يخدموا في شركات، عندهم poste يخدم عفسه تاع defending، c'est bon، اي عفسه defending. وكاين تاع ال audits، شغل par exemple يجي يقيم واش كاين مخاطر في الشركه، يقول لك par exemple يدير لك policies، c'est bon، يدير لك قواعد، وهذاك القواعد قادر يجي يطبقهم ال SOC ولا، c'est bon. هذه. وانا راني مختص في ال network security. Network security هي تاع essayer دير la sécurité تاع ال infrastructure تاع الشركه، c'est bon. Par exemple عندك des PC وكاع، دير لهم la sécurité تاعهم et cetera. لما ندخلوا في التفاصيل، parce que التفاصيل ممله. لا لا، انا نحب التفاصيل. زعما كي نقولوا دير لهم sécurité تاع ال networking. Bon، دوك نحكوا على ال networking. ما معنى networking؟ Est-ce que شغل نهضروا على la base de données ديالهم ولا نهضروا؟ Networking ماشي داخله في la base de données. La base de données هي شغل كيفاش فهمك، هي ثاني اختصاص ما informatique، mais networking انا نعتبرها بالنسبة لي هي the backbone ولا العمود الفقري تاع informatique complet. نعطيك exemple، بالتليفون تاعك كون ما يخدمش par internet ولا يخرج par internet، هذا networking. كون ما يخرج par internet ولا يخدم ب les protocoles في ال networking، ما غاديش تقدر تستعمله. هذا هو the backbone. حنا نشوفوا كيفاش هذاك ال trafic، par exemple تليفونك التليفون واحد اخر، داك ال trafic complet يوصل sécure، على بها نستعملوا VPN et cetera. داخل فيها البروتوكول تاع HTTP؟ Bien sûr، HTTP. اصلا HTTP ماشي secure، HTTPS. ما معنى hyper؟ هو ما معنى HTTP؟ Hypertext Transfer Protocol. S هذيك اللي زايدينها secure. ما معنى secure؟ انه تروح ال data تاعك تروح مشفره. اذا نقدروا زعما نفهموا الطفل الصغير في عمره 8 سنين شنو HTTP؟ HTTP هو بروتوكول يخدموا به ال site. Protocole ما معنى؟ هو قاعدة تخلي لك les data تنتقل عبر ال network. تخلي ال données تروح من الالف يعطيك الى يعطيك من الالف للباء عبر des rôles protocole، كيما كاين FTP، HTTP، كاين بزاف des protocoles في ال networking. Est-ce que انت قبل ما تدخل la formation professionnelle، est-ce que كنت déjà بديت وحدك؟ صح، انا déjà pour le moment toujours نقرا روحي، ن essayer ن former روحي بروحي. يعيطوا لها ال self learning، وننصح بها les jeunes، surtout اللي راهم طالعين دروك، parce que ال côté académie شوية رانا عاد في développement فيه، تسمى obligé تسيي تكون. هي ال côté académique، زعما par exemple كي تدخل تكوين مهني يعطيك هو la base، ومن بعد كي تكمل هي surtout في domaine تاع technique. surtout domaine تاع l'informatique، parce que l'informatique شغل ترقد تنوض développement اي جات جديد. اي جديده، اي جات كدا، اي جات منا، اي جات منا، donc ce qui fait لازم toujours تقعد toujours تقعد développer à jour. روحك. عندك la base، c'est toujours هي la même. bien sûr. واحد خاطيه كاع كي يدخل تكوين مهني لتملي يحببوا له المهنة هذيك، لتملي découvrir، mais من بعد c'est vrai que surtout في ال domaine تاعنا لازم bien sûr، même des fois في الاخر ال prof تقريني تقول لي روح قراها لروحك، تعلمها لروحك. هي تعطيك la base، تعطيك ال premier pas، وانت تروح تزيد تكمل. mais parce que هاد العفسة شغل ماشي غير عندكم. كاع. Que ce soit تكوين مهني كلشي. تكوين مهني ولا كاع الجامعة. الاخر. نعطيك في سبيل المثال، bon انا ما قريتش journalisme، mais par exemple اللي قراو journalisme ولا يقراو n'importe quel ميدان، زعما شغل même médecine من كلش، تلقاه يكمل قرايته ويدير منها، ومن بعد il se met pas à jour، ومن بعد يلقى روحه بلي يجوزو 5 سنين، 6 سنين، الى 10 سنين مازال عنده une seule recette، شغل تعلم كاطو واحد او يعرف يدير في هذاك الكاطو ويقعد يدير في هذاك ال gâteau. Or que دوكا bon عطيت exemple ب journaliste، un journaliste يقدر يكون à la base يقدر يكون غير في la télé ولا في la radio، دوكا يقدر يكون un journaliste indépendant، يقدر يكون في les réseaux. Mais شنو هما شغل كاين بزاف اللي ما يتادابتاوش، donc ce qui fait c'est la même chose، que ce soit في domaine ك ولا في اي domaine، عندك تكوين مهني ولا عندك القراية normale، كي تكملهم يلزم ثاني تزيد développer. جيت حاسقسيك علاش في هذا الوقت القصير اللي هو عام ولا عامين اللي عندك في la formation professionnelle رفدت كاع هذا ال niveau، كيفاش قدرت؟ Bon، انا قلت لك الاول، اول حاجة هي الشغف تاعي اللي بوساني باش نزيد نقرا ون développer روحي فيها، c'est bon. Même التكوين vraiment عاوني وعطاني la base، c'est bon. كاين دروك كي يقول التكوين يحسبها حاجة طايحه، شغل يقول لك بلي انا ما رانيش قاري. بالعكس، وليت انا نروح نهضر مع واحدين يقروا في l'ESI، école supérieure تاع l'informatique، سقسيه على صوالح des fois ما يعرفش. Spécialité networking، cyber security، networking، ماشي ما يعرفش، شغل يقول لي بلي jamais احتكيت. Par exemple سقسيت واحد صاحبي يقرا في l'ESI، قال لي switch، قال لي نشوفها غير في البنام، كيما عندنا هذا l'appareil switch، قال لي هذا ما نشوفهاش، قال لي jamais كونفيغورينا ولا، c'est bon، شغل ما كانش حاجه. هنا تفيق بلي شغل انت la base تاعك كيفاش جاي، شغل est-ce que انت تتعلم وحدك ولا Justement، self learning، ننصح بال self learning. الله يبارك يا خو، انا نتمنى لك كل نجاح في ال domaine تاعك. عندي سؤال الاخر، وشنو هو le rêve تاعك، العفسة اللي حاب تلحقها ولا ال position ولا العفسة اللي حاب ديرها؟ Bon، le rêve تاعي كبير كاع، قادر نخدم كاع في شركات كبار باذن الله، علاه لا، جوجل، مايكروسوفت، امازون، علاه لا. Même راني نسيي ن développer روحي le max، c'est bon، parce que انا ال côté تاعي déjà هادي تبقى لي la trace، côté تاعي droit ماشي تكنيك، وراني نسيي ندخل في côté technique. هادي في الجزائر شوية صعيبة صعيبه، c'est bon. Déjà تروح ت postuler في كشركه، يقول لك باللي ماش عندك راك تقرا droit جاي ت postuler في informatique. Malgré انا عندي des compétences وراني نسيي ن développer، مانيش نقول لك باللي عندي، بصح toujours نسيي ن développer، c'est bon. هذه هي، بنادم toujours ي développer، jamais يزيد يتعلم، بصح toujours تزيد تتعلم. هذه هي، ولا تاعي اني نخدم في شركات كبار، على لا. ان شاء الله، نتمناها لك. باذن الله. العزيز، في كل فيديو تعلمنا مهنة جديده، ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله. شكرا.